السماوات والأرض ورب العرش العظيم. اللهم يا فارج الهم، يا كاشف الغم، يا مجيب دعوة المضطرين، يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. اللهم ارحمنا رحمة نستغني بها عن رحمة من سواك. اللهم إنا نعوذ بك من حسد الحاسدين، نعوذ بك من حسد الحاسدين، وحقد الحاقدين، وحقد الحاقدين. اللهم اجعل من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. اللهم لا تجعل للعين ولا للحسد حظا في أبداننا، اللهم لا تجعل للعين ولا للحسد حظا في أبداننا ولا أولادنا ولا أموالنا ولا دورنا ولا رواحلنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم وقد تسلط علينا خلق من خلقك، اللهم أيسهم من أبداننا كما أيستهم من رحمتك، اللهم قنطهم من أجسادنا كما قنطتهم من جنتك. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، الحي القيوم، الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. اللهم إنا نسألك بنور وجهك الذي أشرقت له السماوات والأرض أن تجعلنا في حرزك وحفظك وجوارك وتحتك وتحت كنفك، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، أم يحسدون الناس، أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. اللهم إنا نعوذ بك من العين ومن نارها وحرها وشررها وسهمها وأثرها وعاقبتها وعقوبتها. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم، ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر
يقولون إنه لمجنون أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين ومن كل عين لامة ومن كل عين لامة ومن كل عين لامة أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله لا قوة إلا بالله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة أعيذكم بكلمات الله التامة التي لا يتجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وذرأ وبرأ ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يكاد البرق يخطف أبصارهم يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير حسبنا الله ونعم الوكيل على من نالنا شره اللهم إنا نعوذ بك من اللهم إنا نعوذ بك من العين في أبداننا اللهم ضيق على العين في أبداننا اللهم ضيق عليها كل عرق واشدد عليها كل عصب اللهم إنا نسألك أن تضيق عليها مجرى الدماء ومخارج النفس وتجاويف العظام ومسافط اللحم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد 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 إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم إنا نعوذ بك من عين حاسد وعين حاسدة بسم الله أرقيكم من كل شيء يؤذيكم من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيكم بسم الله على دينكم بسم الله على عقولكم بسم الله على أبدانكم بسم الله على أولادكم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم إنا نعوذ بك من عين قاتلة عين قاتلة عين قاتلة وعين حاقدة وعين حاقدة وعين حاقدة وعين غافلة وعين غافلة وعين غافلة وعين معجبة عين معجبة عين معجبة معجبة في دين أو في بدن أو في شعر أو في عين أو في حسن أو بياض أو في ولد أو في دار أو في مركوب حسبنا الله ونعم الوكيل على من نالنا شره حسبنا الله ونعم الوكيل على من نالنا شره قل حسبي الله عليه توكل قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون اللهم يا من جعل
جعلت النار بردا وسلاما على إبراهيم فاجعلها بردا وسلاما على أبداننا. اللهم يا نور السماوات والأرض أطفئ نار العين بنورك, أطفئ نار العين بنورك, أطفئ نار العين بنورك. اللهم أخرجها من أبداننا والنخل باسقات لا طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج, خروج خروج. سل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم, سل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم, أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا إله إلا الله العليم الحليم, لا إله إلا الله رب العرش العظيم, لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش العظيم. اللهم يا فارج الهم, يا كاشف الغم, يا مجيب دعوة المضطرين, يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. اللهم ارحمنا رحمة نستغني بها عن رحمة من سواك. اللهم إنا نعوذ بك من حسد الحاسدين, نعوذ بك من حسد الحاسدين وحقد الحاقدين, وحقد الحاقدين. اللهم اجعل من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم, فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم, فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. اللهم لا تجعل للعين ولا للحسد حظا في أبداننا, اللهم لا تجعل للعين ولا للحسد حظا, حظا في أبداننا ولا أولادنا ولا أموالنا ولا دورنا ولا رواحلنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم, مالك يوم الدين, إياك نعبد وإياك نستعين, اهدنا الصراط المستقيم, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم وقد تسلط علينا خلق من خلقك, اللهم أيسهم من أبداننا كما أيستهم من رحمتك, اللهم قنطهم من أجسادنا كما قنطتهم من جنتك. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم, الحي القيوم, الحي القيوم, لا تأخذه سنة ولا نوم, له ما في السماوات وما في الأرض, من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه, يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم, ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء, وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم إنا نسألك بنور وجهك الذي أشرقت له السماوات والأرض أن تجعلنا في حرزك وحفظك وجوارك وتحتك وتحت كنفك, فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم, فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم, فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله, أم يحسدون الناس, أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله, فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. اللهم إنا نعوذ بك من العين ومن نارها وحرها وشررها وسهمها وأثرها وعاقبتها وعقوبتها.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله لا قوة إلا بالله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة أعيذكم بكلمات الله التامة التي لا يتجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وذرأ وبرأ ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير حسبنا الله ونعم الوكيل على من نالنا شره اللهم إنا نعوذ بك من العين في أبداننا اللهم ضيق على العين في أبداننا اللهم ضيق عليها كل عرق واشدد عليها كل عصب اللهم إنا نسألك أن تضيق عليها مجرى الدماء ومخارج النفس وتجاويف العظام ومسافط اللحم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم إنا نعوذ بك من عين حاسد وعين حاسدة بسم الله أرقيكم من كل شيء يؤذيكم من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيكم بسم الله على دينكم بسم الله على عقولكم بسم الله على أبدانكم بسم الله على أولادكم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم إنا نعوذ بك من عين قاتلة وعين غافلة وعين معجبة معجبة في دين أو في بدن أو في شعر أو في عين أو في حسن أو بياض أو في ولد أو في دار أو في مركوب
حسبنا الله ونعم الوكيل على من نالنا شره حسبنا الله ونعم الوكيل على من نالنا شره قل حسبي الله عليه توكل قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون اللهم يا من جعلت النار بردا وسلاما على إبراهيم فاجعلها بردا وسلاما على أبداننا اللهم يا نور السماوات والأرض أطفئ نار العين بنورك أطفئ نار العين بنورك أطفئ نار العين بنورك اللهم أخرجها من أبداننا والنخل باسقات لا طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج خروج خروج سل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم سل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا إله إلا الله العليم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش العظيم اللهم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا مجيب دعوة المضطرين يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما اللهم ارحمنا رحمة نستغني بها عن رحمة من سواك اللهم إنا نعوذ بك من حسد الحاسدين نعوذ بك من حسد الحاسدين وحقد الحاقدين وحقد الحاقدين اللهم اجعل من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم اللهم لا تجعل للعين ولا للحسد حظا في أبداننا اللهم لا تجعل للعين ولا للحسد حظا في أبداننا ولا أولادنا ولا أموالنا ولا دورنا ولا رواحلنا أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم وقد تسلط علينا خلق من خلقك اللهم أيسهم من أبداننا كما أيستهم من رحمتك اللهم قنطهم من أجسادنا كما قنطتهم من جنتك أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الحي القيوم الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم اللهم إنا نسألك بنور وجهك الذي أشرقت له السماوات والأرض أن تجعلنا في حرزك وحفظك وجوارك وتحتك وتحت كنفك فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما اللهم إنا نعوذ بك من العين ومن نارها وحرها وشررها وسهمها وأثرها وعاقبتها وعقوبتها أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله لا قوة إلا بالله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة أعيذكم بكلمات الله التامة التي لا يتجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وذرأ وبرأ ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير حسبنا الله ونعم الوكيل على من نالنا شره اللهم إنا نعوذ بك من العين في أبداننا اللهم ضيق على العين في أبداننا اللهم ضيق عليها كل عرق واشدد عليها كل عصب اللهم إنا نسألك أن تضيق عليها مجرى الدماء ومخارج النفس وتجاويف العظام ومسافط اللحم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم إنا نعوذ بك من عين حاسد وعين حاسدة بسم الله أرقيكم بكل شيء يؤذيكم من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيكم بسم الله على دينكم بسم الله على عقولكم بسم الله على أبدانكم بسم الله على أولادكم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم
اللهم إنا نعوذ بك من عين قاتلة عين قاتلة عين قاتلة وعين حاقدة وعين حاقدة وعين حاقدة وعين غافلة وعين غافلة وعين غافلة وعين معجبة عين معجبة عين معجبة معجبة في دين أو في بدن أو في شعر أو في عين أو في حسن أو بياض أو في ولد أو في دار أو في مركوب حسبنا الله ونعم الوكيل على من نالنا شره حسبنا الله ونعم الوكيل على من نالنا شره قل حسبي الله عليه توكل قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون اللهم يا من جعلت النار بردا وسلاما على إبراهيم فاجعلها بردا وسلاما على أبداننا اللهم يا نور السماوات والأرض أطفئ نار العين بنورك أطفئ نار العين بنورك أطفئ نار العين بنورك اللهم أخرجها من أبداننا والنخل باسقات لا طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج خروج خروج سل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم سل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.